معنويات. هن وفد من 3 نواب، بس هن بيمثلوا العديد من النواب بالبرلمان الأوروبي. نحن ما بنقبل إنه يتدخلوا بالقضاء اللبناني، لأنه نحن عم نعاني من التدخل السياسي بالسلطة القضائية. بس هن جايين، نحن ماضيين على لجنة تقصي حقائق دولية وعم نرفع الصوت بالعرقلة الممنهجة بلبنان والعرقلة كلها سياسية بالقضاء. نحن عم نقول إنه في اغتصاب للسلطة القضائية، وعم نطلب شو يصير تدخل بالبرلمان الأوروبي وبال HRC، يعني بالمجلس حقوق الإنسان، لأن هي جريمة ضد حقوق الإنسان، تياخذوا إجراءاتهم للجنة تقصي حقائق دولية، مش للتدخل بالقضاء اللبناني أبداً، لأن نحن ما بنقبل بهذا الشيء. يعطيكم العافية. إذا وجود الوفد الأوروبي يلي بيمثل مختلف بلدان أوروبا هو ليس للتدخل في القضاء، بل هو لمساعدة الأهالي في الوصول إلى الحقيقة، يعني بالأحرى هو لشد على أيديهم والدفع وإعطائهم الدفع المعنوي للمتابعة في هذه القضية، ولكي يقولوا لهم نحن هنا، نحن بجانبكم، نحن بجانبكم، نحن لدعمكم، نحن معكم لكي تتحقق العدالة.